شرفنا بحضوركم يا ضيوفنا الكرام، فالعم يزيد يرحب بكم وألف تحية أهديها لكم. سلام عليكم سلام سلام، شرفنا بحضوركم يا ضيوفنا الكرام، العم يزيد يرحب بكم وألف تحية يهديها لكم. يا بلقاكم مقلوبنا فرحانا، فالعم يزيد يرحب بكم وألف تحية أهديها لكم. جيتنا برضاكم لبيتوا دعوانا، وإحنا يا بلقاكم مقلوبنا فرحانا، العم يزيد يرحب بكم وألف تحية يهديها لكم. يزيد يرحب بكم وألف تحية أهديها لكم. ما أحلى رؤياكم نورتوا يا أحبابنا، إن شاء الله يهنى بالكم في ظل لمعانا، العم يزيد يرحب بكم وألف تحية أهديها لكم. كاين موضوع مهم جدا جدا جدا، على بالكم يا احبائي، باش انسان يدير الخير، الخير ماشي شرط الخير بالمال، الخير ممكن يكون باي شيء، بابتسامه يا اخي، ملابس، اكل، اي شيء. على بالكم باللي ربي سبحانه حتى المجتمع الجزائري والقيم تاعنا ما تسمح لناش أننا نباتوا شبعانين وجارنا جوعان. عمو يزيد لكم أغنية الخير، قل فيها: لأني مسلم قلبي حنين، أحب الخير لكل الناس، أساعد المحتاج المسكين. وتغنوها كامل معايا: لأني مسلم قلبي حنين، أحب الخير لكل الناس. يا أخي يلا تغنوا كمان معايا الخير: لأني مسلم قلبي حنين. لأني مسلم قلبي حنين، أحب الخير لكل الناس، أعين المحتاج المسكين بأكل مال أو بلباس. لأني مسلم قلبي حنين، أحب الخير لكل الناس، أعين المحتاج المسكين بأكل مال أو بلباس. طيبة قلبي وإحساسي يدفعني لفعل الخير، فأنا لا أعيش لنفسي بل أيضا أعيش لغيري. طيبة قلبي وإحساسي يدفعني لفعل الخير، فأنا لا أعيش لنفسي بل أيضا أعيش لغيري. لأني مسلم قلبي حنين، أحب الخير لكل الناس، أعين المحتاج المسكين بأكل مال أو بلباس. لأني مسلم قلبي حنين، أحب الخير لكل الناس، أعين المحتاج المسكين بأكل مال أو بلباس. ليس
ليس لك ما تتصدق وأخذت بمحتاج شفقة فابتسم له ولا تقلق فالبسمة في وجهه صدقة إن ليس لك ما تتصدق وأخذت بمحتاج شفقة فابتسم له ولا تقلق فالبسمة في وجهه صدقة لأني مسلم قلبي حنين أحب الخير لكل الناس وعين المحتاج المسكين بأكل مال أو بلباس لأني مسلم قلبي حنين أحب الخير لكل الناس وعين المحتاج المسكين بأكل مال أو بلباس لوجه الله جل علا أتبرع بالصدقات لألقاها أنا عند الله في ميزان الحسنات لوجه الله جل علا أتبرع بالصدقات لألقاها أنا عند الله في ميزان الحسنات لأني مسلم قلبي حنين أحب الخير لكل الناس وعين المحتاج المسكين بأكل مال أو بلباس لأني مسلم قلبي حنين أحب الخير لكل الناس وعين المحتاج المسكين بأكل مال أو بلباس شكرا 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 إن ليس لك إن ليس لك بما تتصدق وأخذت بمحتاج شفقة فابتسم له ولا تقلق فالبسمة في وجهه فالبسمة في وجهه صدقة يا أحبائي الأطفال على بالكم باللي هذه الحياة بسيطة لو كان الإنسان يبنيها على قواعد سليمة هذه القواعد السليمة هي التربية والاحترام ما هو الاحترام؟ الاحترام هو أنك تعامل الغير كما تريد أنت أن يعاملك إذا حبيت الناس يكونوا لطاف معك لازم تكون لطيف إذا حبيت الناس تحترمك لازم تحترمهم المعاملة بالمثل يا أحبائي الاحترام في المجتمع مهم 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 جدا تعرفوا الأغنية تاع اللي ما يديروش الواجبات المدرسية وشن؟ أنا نحبك بالبزاف أوه. الله يبقى قاتل نحبك بالبزاف الله يخليك بنتي الله يخليك ربي تون طول عمرك أروحي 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 تعالي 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 ما حبتش الله يبارك تعرفوا الأغنية تاع الأطفال اللي ما يديروش الواجبات واش وليدي؟ آه ربي طول عمرك ما أنا نحبك وليدي ربي يخليك ربي طول عمرك الله يخليك ويلتي يا ويلتي لم أقم بواجبي ستعاقبني معلمتي بأشد العقاب العقاب إذن يا أحبائي الواجبات ما تخلوش حتى يعاقبوكم لازم تديروهم في وقتهم يا اخي يلا معايا ويلتي يا ويلتي قالت أروني واجبكم وضعت يدي فوق رأسي وصار صوتي أبكام قبل بدء الدرس قالت أروني واجبكم وضعت يدي فوق رأسي وصار صوتي أبكام ويلتي يا ويلتي لم أقم بواجبكم
واجبي ستعاقبني معلمتي بأشد العقاب. ضيعت وقتي سودا باللعب مع رفاقي، نسيت فروض الغدا وصرت الآن في مأزقي. ضيعت وقتي سودا باللعب مع رفاقي، نسيت فروض الغدا وصرت الآن في مأزقي. ويلتي يا ويلتي لم أقم بواجبي، ستعاقبني معلمتي بأشد العقاب. بدأت معلمتي تجول عبر الصفوف تراقب واجب كل تلميذ، وحين وصولها عندي قالت أريني واجبك، فلم أتمالك نفسي وشرعت بالبكاء وقلت لها كلا لم أقم به، صرخت وعطتني صفرا وعوقبت بكتابته أكثر من 100 مرة. كلا لم أقم به، صرخت وعطتني صفرا وعوقبت بكتابته أكثر من 100 مرة. ويلتي يا ويلتي لم أقم بواجبي، ستعاقبني معلمتي بأشد العقاب. من اليوم فصاعدا سأهتم بواجبي، وتلميذا مجتهدا لأفرح أمي وأبي. من اليوم فصاعدا سأهتم بواجبي، وتلميذا مجتهدا لأفرح أمي وأبي. ويلتي يا ويلتي لم أقم بواجبي، ستعاقبني معلمتي بأشد العقاب. شكرا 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 شكرا. إذن أحبائي الأطفال، عجبكم الحفل؟ عجبكم الحفل؟ أوكي. كاين اليوم حبيتكم ديروا معايا التفاتة للناس اللي ما عندهمش مأوى. كاين ناس ما عندهمش مأوى، وفي العالم كاين أطفال مشردين، وخاصة من البلدان اللي فيها الحروب. وكامل عمو يزيد دار لكم أغنية نقول فيها بيتي بيتي فيك ترعرعت وتربيت. بيتي تغنوها كامل معايا، لأننا دائما عندنا حنين حنين عندنا حنين بيتي، عندنا حنين للبيت اللي تربينا فيه وترعرعنا فيه. بيتي بيتي، تغنوا معايا كامل بيتي. يلا بيتي. بيتي بيتي أحلى بيت، فيه ولدت وتربيت. بيتي بيتي أحلى بيت، فيه ولدت وتربيت. في فناء المنزل أرنب لونه أبيض لو تدري، يجري في فرح يلعب كم يهواك للجزري. في فناء المنزل أرنب لونه أبيض لو تدري، يجري في فرح يلعب كم يهواك للجزري. بيتي بيتي أحلى بيت، فيه ولدت وتربيت. بيتي بيتي أحلى بيت، فيه ولدت وتربيت. في فناء البيت دجاجة خلفها كتكوت يجري، وصياح الديك يدوي من بعد طلوع الفجر. في فناء البيت دجاجة خلفها كتكوت يجري، وصياح
صياح التيك يدوي من بعد طلوع الفجر. بيتي بيتي أحلى بيت فيه ولدت وتربي. بيتي بيتي أحلى بيت فيه ولدت وتربي. في بيتنا توجد شجرة فوقها عصفور جائع يأكل من غصنها ثمرة في يوم مرح رائع. في بيتنا توجد شجرة فوقها عصفور جائع يأكل من غصنها ثمرة في يوم مرح رائع. بيتي بيتي أحلى بيت وتربي. بيتي بيتي أحلى بيت فيه ولدت وتربي. في فناء المنزل قطة صفراء اللون جميلة وحمام صوته أحلى جاء إلى عشه ليلى. في فناء المنزل قطة صفراء اللون جميلة وحمام صوته أحلى جاء إلى وشه ليلى. بيتي بيتي أحلى بيت فيه ولدت وتربي. بيتي بيتي أحلى بيت فيه ولدت وتربي. شكرا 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 شكرا. بيتي بيتي أحلى بيت فيه ولدت وتربيت. شكون يقول لي وقتاش اليوم وقتاش عيد الشرطة؟ شكون يعرفوا عيد الشرطة؟ بوبي بوبي تعال. وقتاش عيد الشرطة؟ ثمانية جويلية؟ ستاش؟ لا لا. واسمك بنتي؟ سندس. سندس شحال في عمرك سندس؟ 12 سنة. الله يبارك باينة تقراي مليح. شحال جبتي معدل؟ 16. واو 16 تصفيق عليها تصفيق عليها تصفيق عليها تصفيق عليها 16 برافو. وقتاش عيد الشرطة؟ 22 جويلية. 22 جويلية برافو. أعطيني الهدية تاعها بوبي. أعطيني الهدية تاعها بنتي. شركة شيبس مهبول راعي هذا البرنامج وراعي حصة مع عمو يزيد يهديك هذه الهدية إن شاء الله تستفادي بها. شكرا. العفو بنتي العفو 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 العفو. عمو يزيد ما سألكمش على عيد الشرطة هكذا برك. علاش؟ درت أغنية تقدير للشرطي نقول فيها أنا شرطي المرور كلي كلي كل بهجة وسرور. تغنوها كامل معايا يلا. أنا شرطي والمرور. أنا شرطي والمرور كلي كلي كل بهجة وسرور. أنا شرطي والمرور كلي كلي كل بهجة وسرور. أراقب العبور أساعد الغير مبتسم صبور. أنظم السير أراقب العبور أساعد الغير مبتسم صبور. أنا شرطي المرور كلي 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 بهجة وسرور. أحارب الإجرام أخفف الزحام أساعد الأطفال شجاع مقدام. أحارب الإجرام أخفف الزحام أساعد الأطفال شجاع
تخفف الزحام أساعد الأطفال شجاع المقدام أنا شرطي المرور كل بهجة وسرور أصون الأمانة أحفظ النظام أحارب الخيانة وأضمن الأمان أصون الأمانة أحفظ النظام أحارب الخيانة وأضمن الأمان أنا شرطي المرور كلي أساعد الغير مبتسم صبور أنظم السير أراقب العبور أساعد الغير مبتسم صبور أنا شرطي المرور كل بهجة وسرور أنا شرطي المرور كل بهجة وسرور أنا شرطي المرور كلي بهجة وسرور شكرا أساعد الأطفال شجاع المقدام أيها الشرطي إذا تحية للشرطة اللي سهرة على الأمن نتاعنا تحية على بالكم كاين شريحة أخرى راهم معنا اليوم على بالي راح يزعفوا يقول لك علاش عمو يزيد ما غنناش أنا ما نسيتهمش ثاني غنيت لهم رجل الإطفاء تحية للحماية المدنية قبل ما نغنيوا الأغنية وقتاش اليوم العالمي للحماية المدنية اليوم العالمي وقتاش تعال جيبوا لي الشاطر هذا جيبوا الشاطر هذا نحيلوا تعال وش بها وش ماريا وش راكي لاباس الله يبارك خليه جاوب تعال أحبائي الحماية المدنية كالشرطة والدرك وعمال النظافة كلهم يسهروا على المواطن على راحة المواطن وقتاش اليوم العالمي للحماية المدنية؟ 1 مارس واحد مارس برافو تصفيق عليه واسمك وليدي؟ طه شحال في عمرك؟ 7 سنين عرفتها وحدك ولا قالها لك باباك؟ عرفتها وحدك ولا قالها لك بابا؟ بابا قلت لكم عرفتها شاطر وليدي شاطر مليح أننا نتكلموا مع أولادنا ونعطوهم معلومات هكذا وكامل لأن رجل الإطفاء عنصر مهم في المجتمع أعطيه الهدية تاعو وليدي رامي راعي هذا البرنامج وراعي جولة مع أمو يزيد هديك هذه الهدية شكرا العفو وليدي العفو تفضل الأغنية نقول فيها أعطونا تحية عليك قبل الأغنية شكرا الأغنية نقول فيها ما أروع رجل الإطفاء وراهم رجال الإطفاء ماشي شو فيهم هم هنا رجال الإطفاء هم هنا ما أروع رجل الإطفاء ينطلق فور الإنذار كفيلا من دون استغناء على استعداد ليل نهار يلا تغنوا معايا ما أروع رجل الإطفاء يلا
ما أروع رجل الإطفاء ينطلق فور الإنذار، ينطلق فور الإنذار كفيلا من دون استغناء على استعداد الليل نهار، على استعداد الليل نهار ما أروع رجل الإطفاء ينطلق فور الإنذار، ينطلق فور الإنذار كفيلا من دون استغناء على استعداد الليل نهار، على استعداد الليل نهار معناه النجدة والنخوة إنقاذ البلدة والإخوة، معناه النجدة والنخوة إنقاذ البلدة والإخوة شجاع باسل شهم بطل أنت يا رجل الإطفاء. يقتحم ألسنة النار في يده خرطوم الماء، في يده خرطوم الماء يا له من بطل مغوار ينقذ أطفالا ونساء، ينقذ أطفالا ونساء يقتحم ألسنة النار في يده خرطوم الماء، في يده خرطوم الماء يا له من بطل مغوار ينقذ أطفالا ونساء، ينقذ أطفالا ونساء معناه النجدة والنخوة إنقاذ البلدة والإخوة، معناه النجدة والنخوة إنقاذ البلدة والإخوة شجاع باسل شهم بطل أنت يا رجل الإطفاء. يقوم بمجهود جبار عمل شاق فيه عناء، عمل شاق فيه عناء ويجازف رغم الأخطار وهب لنا النفس فداء، وهب لنا النفس فداء يقوم بمجهود جبار عمل شاق فيه عناء، عمل شاق فيه عناء ويجازف رغم الأخطار وهب لنا النفس فداء، وهب لنا معناه النجدة والنخوة إنقاذ البلدة والإخوة، معناه النجدة والنخوة إنقاذ البلدة والإخوة شجاع باسل شهم بطل أنت يا رجل الإطفاء. تحملت شتى الأعباء لخدمة أو منع الأضرار، لخدمة أو منع الأضرار فأنت مثل العظماء ورمز من ذوي الأخيار، ورمز من ذوي الأخيار تحملت شتى الأعباء لخدمة أو منع الأضرار، لخدمة أو منع الأضرار فأنت مثل العظماء ورمز من ذوي الأخيار، معناه النجدة والنخوة إنقاذ البلدة والإخوة، معناه النجدة والنخوة إنقاذ البلدة والإخوة شجاع باسل شهم بطل أنت يا رجل الإطفاء. شكرا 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 شكرا. إذن رجل الإطفاء، رجل الإطفاء، رجل الإطفاء عنصر هام في المجتمع. أنا حبيت نحيي كامل الناس، حيينا الشرطة، حيينا الشرطة، حيينا رجل الإطفاء، حيوا كذلك الجيش الوطني الشعبي حامي البلاد حامي الحدود. تحية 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 على العين والرأس. يا أحبائي على بالكم بالمجتمع، دارك الوطني، دارك الوطني كذلك حماة الوطن. يا أحبائي في المجتمع تاعنا كاين ناس لازم دائما ديرلهم تقدير، المعلم، الطبيب، الدركي، الشرطي، عامل النظافة، رجل الإطفاء،
الجيش الوطني، كل الناس هادو اللي ساهرين على راحتكم. حمو يزيد فرحنا بزاف لخاتك جلسوا مدينة الغزلان، إن شاء الله ماشي آخر مرة تكون زيارتو مدينة الغزلان، نقولوا شكرا. نشكر عمو يزيد على هذه الحفلة اللي ديرها هنا، ونتمنى يجي مرة أخرى. إن شاء الله يزيد يعاود يجي مرة أخرى، نقولوا مرحبا عمو يزيد. نشكر عمو يزيد على المبادرة هذه، مليحة بزاف ديرها في خاطر الأطفال تاع الغزلان وما جا وراها، وإن شاء الله يعاودها وما تكونش هذه هي الأخرى ويعطيه الصحة إن شاء الله. السلام عليكم. السلام عليكم، نشكر عمو يزيد كما جانا، وإن شاء الله يجينا مرة أخرى لصور غزلان. السلام عليكم، نشكر عمو يزيد بزاف بزاف على حسن الإضافة، وإن شاء الله نستناوه مرة أخرى إن شاء الله. السلام عليكم، والله فرحنا بزاف وفرحنا عمو يزيد.